بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني إن الله مع الصابرين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم الوكيل. إن الله مع الصابرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني إن الله مع الصابرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.